يا أرحم الراحمين. اللهم إنك تعلم أننا آمنا به ولم نره، صدقناه ولم نسمع كلامه المنير. اللهم أكرمنا بالمقام تحت لوائه، اللهم أكرمنا بالمقام تحت لوائه مع الركع السجود في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. اللهم اسقنا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا أرحم الراحمين، وارزقنا شفاعته يوم تبيض وجوه وتسود وجوه يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين، اللهم صل وسلم عليه في العالمين إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم عدد ما صلي عليه وعدد من لم يصلي عليه، اللهم صل وسلم عليه عدد الأشجار. صلاة تنجينا بها من الأهوال، تنجينا بها من الأهوال والآفات، وترفع بها عنا الكربات. اللهم صل وسلم عليه صلاة ترفع بها لنا الدرجات، وتحط بها عنا الخطيئات، وتحط بها عنا الخطيئات، وتقضي بها لنا الحاجات. اللهم صل وسلم عليه صلاة